عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة يا ربي. هذايا الفيديو اليوم، كما قلت لكم البارح وعدتكم ماشية النابل، وفعلا جيت توا اليوم النابل. مازال متخنق، عندنا نلوجوا على ال parking ما فماش. اخيرا لقينا في الشارع ديال ال parking نتاع كرهبة. انتظروا منا ان شاء الله فيديو جميل، وما تنسوناش من ال like ومن التشجيعات نتاعكم. ويلا نبداو بسم الله، يلا نمشي. يا رب. احكي لك، كان تحب تقعد تخدم في البلاد. هما هاو الخطوات نتاع الدبز اللي تاع الزهر، هاي نتاع الفاشكة. ساعات نبداو نلوجوا عليه ما نلقاوهمش. شفتوا هذه نتاع ملح وفلفل اكحل، محليها. قديش المغارف هذوما صغار؟ هذوما ب2000، هذوما 3000. يا صغيرين. ب2000. قديش هذوما؟ ب2000، ب2000 كعبة لوح لوح. مزيانين ومحليهم ومسيحيين. هو يا مدام، هذا بهذاك النصب اعمل. صحيح. ملح محليها تاع فلفل اكحل وملح، فوق الطاولة تتحط فلفل اكحل وملح. قديش هذه؟ مازال ما شاورتوش، ما نعرفش قديش هذه. برشا فلوس يا رجل. برشا فلوس. خدمانها mécanisme فيها كده. اه، mécanisme. تو عندي نعطيك حاجة عادية ب 5000، صحفه هذه حاجة، اما هذيك هذه فيها نتاع ملح وواحدة باهية. تعملها كل مش تعمل عظمه ولا حاجة تفوح بها. ولا نبيع فيه. هاي باش ناخذها من هذوما الكل، قداش تساعدنا فيهم هاي؟ اعطيني انا لما نجو 6000 21 هم، ولا نبيع فيها ب 20 واحد، قالوا 21، 15 و6. هاي يا سيدي، يا ريتوها. هاي جاو يشروا من عند اول مدخل من هنا، من وراء اش تسمى الشارع هذه نتاعك؟ المحفر، المحفر. المحفرة. هاي سلعة سالم، سلعة سالم. هاي يوريك message في الفيديو. ما يسالش. هاي وريك وريك. وريني. 16. عندك هذا سكورة بطعم غالي، وعندك هذا وهذا الصعب. هاي تروح بالكثير هذه. تاع محلاه. اما هذه عجبتني خاطر رمضان تتحط على الضوء نتاع رمضان. هذيك نص واحد. هاي. هاي عندي شهر 2020 مرة. على رحمة والديك، مساك يا ولدي اليوم. هذيك 10000. عندك 200 دينار؟ 20. ما يسالش يا مدام، باهيش حاجة. أنا مبروك يا أخوي. ان شاء الله يجيبوه جماعة الكل. لا، مرحبا. والله وحده يحلي السوم ها. محلي ريحة البخور. السلام عليكم. عليكم السلام، ربي يبارك لكم ان شاء الله. كركديه قد ايه 100 جرام كركديه؟ كركديه 100 جرام ب 4000. نعم، 4 دينارات. اعطيني 100 جرام، اعطيني 100 جرام. عندكم سينوج؟ موجود هذا. قداش يجي جنبي؟ قداش 100 جرام سينوج؟ 3000 مدام. اعطيني 100 جرام سينوج، هاي يجي. شيء. برشا حاجات spécialités نتاعنا مدام، عندك مثال فاح الدجاج، عندك فاح الحوت. ما شاء الله، الريحة عرضتني من الباب، تبارك الرحمن. اي مبينة مبينه، ما شاء الله، عرضتني من غادي الريحه. اي مبين ريحه قويه، تبارك الله. هاي كي تبداش ريحه ماهيش ديالي اكيد مش باش تكون فيها ريحه هكا. حاجة اخرى؟ توا خلينا ناخذ الزوز و السلام عليكم. يرحم والديك. عشان من فوق فيه، يا ربي يبارك لك. هنحط هذوك من هذوك، هيحط. Just a look, just a look, just a look. هاي نعمل الايميلات كله قبل نبكر عندي عرف في تونس. اخدم اخدم، ما يسالش، اخدم على روحك، عندنا برشا وقت. انا كي نعمل لهم عرض ب 70 دولار، ماكل شارب ثلاثة full. اما هذا مش يلزمك تكون غادي تعمل طلع على كندا. اونلاين والله، نبعث لهم اونلاين، نبعث لهم تصاور، نبعث لهم فيديوهات، نبعث لهم كل شيء اللي عملتيه انت هذاك نبعث لهم. خليه هيك الفيديو، ما تمسحيهوش هيك نتاع ذلك كله، عديهولي ليالي. انا هو منه. هيك الفيديو اللي عملتيه على اللوتيل. ليه كامل يا ولدي. نعرف أما ما ركبته. طيش- وحده. ما طيش. ليه ما نطيج؟ انا تو نبعثوك في الانستغرام. باهي. حتى في الواتساب يا ربي. بحذاهم غاديك نوريهم باهي. النظام تاع كندا، شنو هو النظام تاع كندا. سلام مدام. عمل طلة وبعد. راجل مشي تو، بعد كي نرجع ان شاء الله. هاي لحظة لحظة، خلينا نشوف هذوم. روعة. شنو رايك؟ شنو رايك انا؟ لاباس. Ça va, لاباس؟ Comment allez-vous? قديش الكعبة هذه؟ 25. لا لا مساش اكيد كلهم كيف كيف هما juste حبيت Regarde un peu ici. قد خديتيه يا سعدود انت؟ لاباس الحاجة. الحمد لله، عايشك، يرحم والديك. J'ai des autres, madame. Mais ça, c'est joli, ça. C'est نجيبة combien? ترى قمري نجيبة، انا اللون اللي يعجبك هاو باش نوريك بشوي بشوي. عندك هذه فيها الاخضر وهذه فيها ال marron وهذه فيها gris صافي، فاتح وغامق، فيها الاكحل. الاخرين عاديين، هذوما عاديين. انا عجبوني الثلاثه هذوما الالوان بحذا بعضهم. نتصور هذه ولا هذه كوجينتك؟ ها قبل رمضان هاي. نجي نمشي، هرب عليا ولدي، خليني نسيت مش باش نحط شيء. قد ايه ال service هذا؟ 120 كل كيف كيف ولا كل واحد سوم؟ هذا 120 وهذا 120 وهذا 120. مزينها. شنو هذا؟ داخل كبير بالكدا، نمشي للاخر كبير. اي 120، service فيه 20 قطعه، 120. اما الصحاف نتاعهم محليهم، مش حاجه عاديه، حاجه جديده. بالرغم من فيها موسيقى وكل شيء. وكنت واقفة لو لك ما لقيتكش قبيلة. مشيت انا وصلت عارف الاخر. ورجعت. سامحني ما لا غالب، انا تعرفني ليه دخلت لداخل نصور. نخرج غادي بالكل. هذه يخدم وحدات اللوحة هما. انا هما كنت على فحات يعني كانوا فحات المنزل تميمه. باهي للأمانة، في سوق نابل، لا السوق معروف سوق نابل، لقيت بنية اسمها مروة ما شاء الله عليها محلاها وحالة مشروع، مراي صغيرة ولا بنية مش عارفة، المهم حالة مشروع. قالت لي للعروسات خاصة معناها، وفما لبسة وفما قماش سفسيري ومعناها قفاط متاع سفسير للصغار والكبار، روعة. صورت معاها شوية وهي بروحها باش تكلمك شوية. انا نحيت الصوت الله غالب، كنت انا وياه لاني نتكلموا، لكن صوت القران قوي وما يقبلهوليش اليوتيوب فنحيت. لكن في الاخر بكل كنا بعدنا شوية لداخل في المحل نتاعها وتكلمت هي بيدا، خليته بصوتها شوية مش برشا، وان شاء الله يقبلوا اليوتيوب. ما كانش بعد ما نهبطوا اذا كان طلعت لي حاجة حمراء نرجع. المهم تو هي تزيد تعطيكم العنوان بالضبط، شوفوا كيفاش النقمش السفسيري عامله منه للصغار يهبل، روعه الحقيقة، وقد نساعدكم كي تجيونا. انا كان حب ربي كان تبعتوا امي هادية وشفتوا البوتيكه كبوتيك مروه، انا بجنب البنك البيانا قابل الجامع، صورني message امي هادية. OK مروه عرفتوها توا، حفظوا الاسم وحفظوا الوجه وقريبه قريبه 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 déjà نابل، وسط نابل، وسط نابل. artisanat. باهي مرحبا بك. دلل على متابعاتي ومتابعيني يروحوا من برا ولا من تونس ولا. يعيشك يعيشك يعيشك، ربي يبارك لك وربي يوسع رزقك. عايش بنتي يا ربي. عيطوا لي ماما هادي وفمي عيطوا له امي زاد كيف كيف باش حتى يعيشك ربي يبارك لك ان شاء الله. يعيشك لا لاباس يعيشك يعيشك امي معي. ونمشي. السلام عليكم. تفضل تفضل الله يعيشك. راجلي نعم طلع صغير، راجلي سبقني وما يخلينيش. قديش ال service هذا؟ هذا. هذاك 75. 75. كلها على 75. هذيك على 75. كلهم على 75. سامحني، بسم الله عليك. هذا على 75 زاد متاع رمضان. شوفوا محليه ها. شنو رايك فيه نجيبة؟ شو محلى صحته، عجبتني صحته خاطر غارقة، مش اللي محلولة. شو محليها. تنجم تاخذ بالقطعه راهو. مو رمضان كلهم ياخذوا معناها احنا تنجم بال service وفما بالقطعة. شو التحف، شو التحف نتاع الدار تهبل. أوه. هذوما بالقطع اللي يحكي عليهم شفتوها؟ هذا بالقطع زين. قديش الكعبة من هنا كي تبدا بالقطع؟ كعبة واحدة. اي هذاك اللي عجبني انا، يمكن نرجع له عليه هو. عايشك. تنجم تزيدوا برشا حاجات، تنجم تزيدوا هكا، تنجم تزيدوا هذا. نفس ال couleur هكا مثلا يمشي لك مالح وحده ولا كوميسيف ولا هريسه، يمشي لك كل شيء معناها. انت والكبر نفس ال couleur بالضبط نتاع ال service اللي خديته. شو عندهم choix بالكدا بالكدا. يا دي ما عرفتش نحكي معك بصراحه. خلينا نمشي انا تو خاطر نور الدين تيت عليه تو. مروة نور الدين. هي هي هي. طيب يعني لازم شهر بالقلم. ايه انا سبقته وهو خرجت جملة ورايا، انت ورايا في بالي قدامي. هاي نكملوا الصورة الاخرين نختم بها الفيديو. طبعا انا نشجع في الناس كيما شفتوا النجار اللي يخدم اكل، اللي يخدم الاشغال اليدوية ذاك محلاها، اكل من لوح خادم لوح. شريت انا مغرفه ليانا والسعيده والنجيبه كعبه كعبه خاتم تاع عسل هما. شجعته باش نخلي منها شوية بركة، ان شاء الله يقبلها اليوتيوب صوته هو غاديك يسمح لي باش نصوره. اذا كان ما تحبش نحي لك التصوير هكا، وربي يجيب يوسع رزقك ان شاء الله. لازم نعمل لك تصوير. لا مساج خاطر استنى واقلق مساج، خلينا نمشي عايشك. وصلنا الى نهاية ال vacation او الرحلة وراحتنا. المهم هذه اخر الفيديوهات نتاعنا من نابل. ان شاء الله يعجبكم فيديو اليوم. شجعوا مروه وشجعوا كل من التجار وكل اللي يمشي غاديك نشريوا من عندهم حتى حاجة بسيطة، كل واحد يشري حاجة اللي هو ما شاء الله هزينا سياحة بلادنا. ما تنساوناش من اللايكات من تشجيعاتكم الباهيه، نحبكم برشا ومن الدعاء خاصة واحنا توا في رجب وشعبان ورمضان. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.